صرخ ولادي حسين وحسينا حسين وحسين وحسينا حسين وحسينا. صارت تشكو إلى أخيها الحسين، قول الأخي يا حسين محروقة وأنا هود علي الليل. ويا زينب ويا زينب، بهذه الليلة ليلة الوحدة، ليلة غربة الزينب، ليلة ضيعة الزينب، أوالي خيام يا حسين محروقة وأنا هود علي الليل. راح للكوفة وجسمك راح مضن الخيل. أبو علي قضيت بليلة العشرة شدايدها ولا دامت، وجم مرت علي اليار من العين ما نامت. وين النوم والقعدة عاير تراها مات، في ماتت من الراحة وشي ظلت تحن للولد. ويا زينب خيام يا حسين وانا هواك راسك راسك راح وجسمك وجسمك راح ونص الليل يا ابن امي ولم طفلك عريفة رتب دحجايا تحوم ما حد وياها. واحد يطلع تدورها ودور وين ملفاها، شفتها وياك ممتدة على خدها دمع هيسين. جبتها وياي للخيمة ولن اختاك تناديني، يا زينب قوم دور وياي ضاع وين طفليني. ولا احنا نفتش الوادي ولا توجه الدرب عيني، ولما وجوهه مليا تروح تقول نجم سال. بيت الدعاء وكنا نشارك ويا زينب صيحة نبيعني ابن امي وخلاني غريب، لا اهل عندي ولا بلد عليش دعوة علي طول الغابة. ما تنجف زينب ويعدها نساها